اهلا بيكم في فيديو جديد في سلسلتنا عن كل ما يخص السفر. النهارده هنتكلم عن جورجيا. لو نفسك تسافر اوروبا، مكان يكون جميل رخيص امان وما يكونش شنجن، يبقى انسب بلد هي جورجيا. جورجيا بلد اوروبيه جميله جدا، ولكن هي مش ضمن الاتحاد الاوروبي، لا تخضع لاتفاقيه الشنجن. فبالتالي لو معاك فيزا جورجيا مش معناه انك تقدر تدخل باقي دول الشنجن، ولكن جورجيا دوله اوروبيه زيها زي كل الدول الاوروبيه، جميله جدا جدا. بلد جميل وشعب ودود جدا، والطبيعه هناك خرافيه. والاجمل ان فيزا جورجيا للمصريين هي الكترونيه، ممكن تقدم عليها من البيت وتطلع لك في ظرف اسبوع واحد او اقل كمان. مش حابب اطول عليكم اكتر من كده، يلا بينا نقدم على فيزا جورجيا. اول حاجه هندخل على الويب سايت ده، وده الويب سايت بتاع الاي فيزا لجورجيا. جبناه من عن طريق السفاره، من على ويب سايت السفاره نفسه، سفاره جورجيا في مصر، وانا هسيب لك اللينك في الديسكريبشن عشان تدخل عليه بسهوله. هنيجي على ابلاي ناو، هندخل، هنبتدي نحط الديتيلز بتاعتنا، نختار الدوله ايجيبت، تايب اوف ترافل دوكيمنت هنقول له باسبورت، وهنقول له اوردينري اللي هو الباسبور العادي. البيربس اوف فيزيت هنقول له توريزم، احنا رايحين سياحه. الانشورنس لازم يكون معاك تامين سفر، وتامين السفر بالنسبه للمصريين بيكون موجود في اخر صفحه في الباسبور بتاعك. بيكون بوليس التامين من امان، بتبقى 30,000 يورو وورلد وايد، في اي حته في العالم بتكون مغطيه الانشورنس بتاعك. ولو مش عندك او عندك اي مشكله في موضوع الانشورنس، اكتب لي هنا في الكومنتات وهرد عليك في اسرع وقت ازاي تعمل انشورنس. هنحط الكود اللي موجود، هنعمل كونفيرم، وهندخل على الصفحه اللي بعدها. هنا بيقول لك ان دي الدوكيومنتس اللي هنحتاجها منك. هيحتاج منك صوره، وطبعا الصوره تكون خلفيتها بيضه، وهيحتاج منك برضو صوره للباسبور تكون مسحوبه سكانر. هنقول له تمام، كونتينيو. هندخل على الصفحه اللي بعدها. هنا بيقول لك انت عاوز تدخل جورجيا في اي تاريخ بالظبط. طبعا احنا دلوقتي في شهر سبتمبر، في اخر سبتمبر. خلينا نقول ان احنا هندخل جورجيا يوم 15 اكتوبر مثلا. اخترنا 15، فبيقول لك هنا ان انت الفيزا بتاعتك هتبقى فاليد لمدة 120 يوم، ولكن دخولك الدولة من اليوم اللي هتدخل فيه الدولة هتقدر تقعد بس 30 يوم. يعني انت في خلال 120 يوم تقدر تقعد 30 يوم داخل الدولة، ودي بتكون مالتيبل، يعني انت ممكن تمشي وترجع تاني في خلال ال 120 يوم دول. حتى هنا برضو بيقول لك لو من يوم 15 اكتوبر هتبقى فاليد لحد يوم 11 فبراير اللي هم 120 يوم، بس تقدر تقعد قد ايه داخل الدولة؟ هم 30 يوم بالظبط. وهنا بيقول لك الفيزا فيه $20، يعني حوالي كده اقل من 1000 جنيه مصري. هنقوله تمام، نيكست. ثالث صفحة هنا دي كل الحاجات اللي انت لازم تديكلير، لازم هنا تقر بكل الحاجات دي. اول حاجة انا مسافر لمدة قصيرة، ادرك ان ممكن الفيزا بتاعتي تترفض، وهنا بقول ان الباسبور بتاعي هيبقى فاليد لاكتر من 3 شهور بعد ما تنتهي مدة التأشيرة. وهنا بقول ان انا اقدر اثبت لما اوصل مطار جورجيا، اقدر اثبت ان انا معايا تذكرة عودة كاثبات نيتي، يعني في ان انا هخرج من البلد لما الفيزا بتاعتي تنتهي. وهنا بقول انا قادر اثبت في المطار ان انا برضو معايا فلوس تكفي رحلتي او تكفي قعدتي داخل جورجيا. وهنا بقول انا مسؤول عن اي دوكيومنتس انا برفقها بالملف بتاعي، لو طلعت مزورة او فيها اي مشكلة انا المسؤول. ان الفيزا بتاعتي لو اترفضت للسبب ده هكون انا المسؤول. وهنا بقول انا المسؤول برضو عن الايام اللي انا حددتها ادخل فيها جورجيا. وهنا بقول برضو ان انا مدرك ان الثمن اللي هدفعه للفيزا unrefundable، مش هيرجع لي تاني لو الفيزا اترفضت. الحاجة اللي قبل الأخيرة بقول أنا أقر إن أنا محقق كل الشروط اللي فوق، يعني كل الحاجات اللي أنا علمت عليها صح دي أنا محققها. وآخر حاجة بقول إن أنا بتوافق مع كل شروط الدولة في دخولي لحدود جورجيا، وإن أنا لو معرفتش أقدم المستندات اللي أنا قلت عليها فوق دي كلها زي الانشورنس وتذكرة الذهاب والعودة والفندق وكل الحاجات المكتوبة فوق، أنا مدرك إن أنا ممكن يرفضوا دخولي للدولة. تمام، علمنا على كل حاجة. هندخل نيكست. الصفحة اللي بعدها، ودي بقى بتاعت البيانات بتاعتك. أول حاجة على اليمين هي الصورة، ودي أهم حاجة. عايزين نحط صورة تكون خلفية بيضة، ودي كل الديتيلز بتاعت الصورة، مقاسها قد إيه، شكلها إيه، الكلام ده كله. وبرضو أنا هحط صورتي عشان لو اتلخبطت ولا حاجة. الصورة هتبقى يعني شبه دي كده، خلفية بيضة، مفيش أي فوتوشوب ولا أي تعديل في الصورة خالص. هحط بقى اسمي، وفي نقطة الاسم هنا عشان دي حاجة مهمة جدا وناس كتير قوي بتقع فيها،
في فيزا جورجيا بالذات انت ما ينفعش تحط الاسم الاول والاخير فقط، لان الفيزا هتترفض لو حطيت الاسم الاول والاخير فقط. لازم انت اسمك 4 اسماء، هتحط في فيرست نيم مثلا اول اسمين، وفي السير نيم اخر اسمين، او تعمل زي ما انا هعمل دلوقتي، هتحط الاسم الاول في الفيرست نيم، وفي الاسم الثاني هتحط كل الاسماء الباقيه في الباسبور بتاعك. تاريخ الميلاد تحط تاريخ ميلادك، ميل والايميل ادرس بتاعك، وتاخد بالك من موضوع الميل لان ده اللي هيجي لك عليه كل الميلاد بتاعتهم، وهيجي لك عليه كمان الفيزا، فلازم تكتبه صح. ترافلر دوكيمنت يعني رقم الباسبور بتاعك، هتكتب رقم الباسبور بتاعك، وتكتب الاكسبايري ديت بتاع الباسبور امتى هينتهي. وهنا هترفع صورة سكانر للباسبور بتاعك اللي احنا اتكلمنا عليها في اول صفحة، وبعد كده هتدخل على الصفحة اللي بعدها نيكست. وكده هنبقى في اخر صفحة واخر مرحلة في الفيزا بتاعتنا. هيجيب لك هنا ريفيجن لكل البيانات اللي انت دخلتها، الكونتري ونوع الباسبور بتاعك ونوع الفيزا اللي انت بتقدم عليها، ولو عندك اي فيز تانية او لا، وكل البيانات بشكل عام اللي انت قدمت عليها قبل كده. هننزل تحت وبيقول لك هنا please note that after verification you will not be able to change data in your application، يعني مجرد ما تعمل verify مش هينفع تغير اي حاجة تاني في الابليكيشن بتاعك، فلازم تكون واخد بالك كويس قوي من الديتيلز اللي انت بتحطها. هنعمل verify كده، هو بعت لك ميل على الايميل بتاعك بيقول لك ان انت خلصت كل التفاصيل بتاعتك وخلصت الابليكيشن بتاعك. ادخل على الايميل هتلاقي كل التيرمز والكونديشنز عشان تعمل البيمنت بتاعتك، تستنى لحد ما يردوا عليك. تعالى بقى كده نشوف الميل اللي هم بعتوه، وده كده شكل الميل اللي هم بيبعتوه لك، وبيقول لك كده في خلال ساعة لو انت ما استلمتش الميل ده ونزلت تحت عملت ابروف الابليكيشن بتاعك هيتلغي. هندخل على ابروف، هيفتح معانا الصفحة دي، يبقى احنا كده عملنا approve، وهنعمل proceed with payment عشان ندخل ندفع. هيفتح لنا هنا بوابة الدفع، والمبلغ فعلا $20 زي ما قرينا فعلا في البداية. هنكتب تفاصيل الكارت هنا بتاعك، وهنكتب رقم الكارت، expiration date تاريخ انتهائه، والثلاث ارقام اللي موجودين في ظهر الكارت، وهنعمل pay. هيبقى كده تم الدفع خلاص. هيجي لك بعدها الميل ده اللي بيقول ان انت دفعت $20 ووصلت لهم، وبعد كده بيقول لك ان الديسيشن القرار بتاع الفيزا الالكترونيه هيتبعت لك في خلال 5 ايام عمل. وده الحمد لله اخر ميل وصل لنا بعد حوالي فعلا 5 ايام عمل. بيقول لك your e-visa is ready، وده الPDF بتاعها ممكن تنزلها ويبقى كده معاك الفيزا كامله بكل تفاصيلها. وده شكل الفيزا، بتكون عباره عن ورقتين. الورقه الاولى بيكون فيها بياناتك الشخصية، الاسم وتاريخ الميلاد وكل البيانات اللي انت دخلتها وانت بتقدم، حتى مكتوب فيها برضو الفيز اللي انت دفعتها للفيزا وانت بتقدم، وصورتك اللي انت دخلتها موجودة اول حاجة فوق. وتاني صفحة مكتوب فيها الحاجات اللي انت علمت عليها كلها، عشان يبقى دليل يعني انك قلت ان انت بتقر كل الحاجات دي وان انت موافق على كل الحاجات دي، علشان لما توصل المطار ان شاء الله لو شافوا حاجه ناقصه من الحاجات دي ممكن ما يدخلكش الدوله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وكده نبقى استلمنا فيزا جورجيا. لو عندك اي استفسار او في اي حاجه مش واضحه اكتب لي هنا في الكومنتات وهساعدك على طول. ولو الفيديو عجبك ما تبخلش عليا بلايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد عن السفر. سلام.